السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في قناتي. أنا لؤى. النهاردة هنعمل مع بعض براونيز. زي ما احنا شايفين، قوامه مثالي فادجي جدا. زي ما احنا شايفين حلو قوي قوي قوي. لوناه شوية كده علشان السنة الجديدة إن شاء الله نجرب طريقة وتعجبنا. طريقة بسيطة سهلة خفيف علينا، إن شاء الله نجربه للأولاد هيعجبهم جدا. لو لسه ما اشتركتوش في قناتي يا ريت تشرفوني وتشتركوا وتضغطوا لايك، ويلا مع بعض نشوف الطريقة. عندي هنا بار شوكولاتة 200 جرام. اي نوع بقى انتوا عايزينه، يعني دارك او بالحليب، اي حاجة تفضلوها. هقطعه كده سريعا بالسكينة، تقطيع عادي كده زي ما احنا شايفين. وبعدين هنقله بقى طبعا في الطبق كده اللي احنا هنسيح فيه الشوكولاتة، على حمام مية او في الميكروويف شوية شوية كده. وهنحط فوق الشوكولاتة كده مباشرة حوالي 100 جرام من الزبدة. هنحطهم بقى، انا عملتهم على حمام بخار. وبعدين هبدأ في المكونات التانية. عندي نص كوباية من السكر الأبيض ونص كوباية من السكر البني. السكر البني لو مش عندنا ممكن نحط نص سكر أبيض عليه معلقة صغيرة من العسل الأسود، وهنا عندي رشة ملح. ولو مفيش سكر بني خالص أصلا خلاص مش مهم، ممكن نكمل نحط الكوباية كلها سكر أبيض. بس السكر البني بيخلي الطعم يعني مميز جدا. بدأت هنا حطيت معايا بيضة واحدة. احنا المجموع بتاع البيض 3 بيضات، هنحط واحدة مع واحدة، ومعاها الفانيليا طبعا زي ما احنا شفنا. دي تاني بيضة حطيناها، وهنقلب كده بمضرب السلك. وادي تالت بيضة كده، هقلب بقى شوية يعني همزجهم مع بعض لغاية ما السكر يدوب بس شوية كده مع البيض. طبعا رشة الملح كانت مهمة جدا. هنا الشوكولاتة والزبدة بعد ما ساحوا كويس قوي على حمام البخار او ممكن في الميكرويف زي ما انتوا عايزين، هنحط حوالي معلقة كبيرة من الزيت النباتي. انا حطيت هنا زيت دوار الشمس او اي زيت يكون حلو كده ملهوش ريحة. هننزل على الخليط بتاعنا الشوكولاتة اللي ساحت مع الزبدة، وبعدين هنقلب برضو بمضرب السلك كده زي ما احنا شايفين. ممكن لو عايزين المضرب الكهرباء لغاية المرحلة دي اوكي ممكن، بس هي يعني مش مستاهل ان احنا نستخدم مضرب الكهرباء. كده تمام. بعد ما امتزجوا مع بعض هبدأ هنا بالمكونات الجافة. عندي هنا كوباية الا ربع من الدقيق، وعليهم من معلقتين ونص ل3 من الكاكاو الخام، حسب ما انتوا بتحبوا الكاكاو، حسب نوع الكاكاو اللي عندكم. كل ما كان احسن ونوعه افضل كان هيخلي البراونيز بتاعنا طعمه جميل جدا. كده تمام خلاص. نخلته كله. بعدين هبدأ بالسباتولا بقى اقلبه. طبعا هسيب اي مضرب سلك اي مضرب ايد، احنا هنقلب بس كده لغاية ما يمتزجوا مع بعض وخلاص كده. الكمية ديت هتعمل لنا كمية كويسة من البراونيز. دوت بيبقى قوامه ما بيبقاش اخف من كده او اتقل من كده، هو قوامه كده ممتاز. وبعدين احط شوية كده من الشوكولات شيبس، ممكن ده اختياري، او شوكولاتة بنقطعها كده صغير ونحطها برضو فوق العجينة. وبعدين عندي هنا صينية بطنتها بورق زبدة زي ما احنا شايفين كده. الصينية دي 30 في 20، ممكن 20 في 20، ممكن صينية أصغر لو انتوا حابين بار البراوني يبقى أتخن شوية ممكن نحطه في صينية أصغر من كده، بس هو كده هيبقى مناسب. نزلت كل الكمية عندي وهبدأ أوزعها كويس زي ما احنا شايفين كده. عندي هنا أنا فاتحة الفرن بتاعي على درجة حرارة 180. أنا بحط الكيكات والحاجات اللي بخبزها في الرف اللي فوق عشان شوية الفرن بتاعي حامي ممكن يحرق من تحت شوية، فأنا بحطه في الرف اللي فوق. انتوا ممكن تحطوه في الرف اللي في النص. بنحطه 30 دقيقة بالظبط. دوت المناسب
للكمية ديت من 25 ل30 دقيقة، مش أكتر من 30 دقيقة. كده تمام. هدخله الفرن كده وهطلعه بعد بالظبط ربع ساعة، 15 دقيقة، واحط عليه أي كده حلويات من عندي. حطيت كده M&M's على شوية من الشوكليت شيبس، وشوية كده برضو مارشميلو ملون كده زي ما احنا شايفين كده. لونته شوية وبعدين هرجعه الفرن تاني يكمل سوا. تقريبا خد اقل من 30 دقيقة بحاجات بسيطة قوي. كده تمام. طلعته من الفرن بعد ما استوى، سبته طبعا خالص لحد ما برد. وبعدين بسكينة عندنا، او انا معايا ترانش اهو، انا عملته يعني كنت بسخنه كده شوية، وهقطعه زي ما احنا شايفين. يعني كل ما اقطع حتة بشيله وامسحه كويس واسخنه تاني بسيط جدا، وبعدين برجع اكمل زي ما احنا شايفين كده. طالع معايا مستوي ولذيذ جدا وفاضي جدا. ان شاء الله تجربوا الطريقة وتعجبكم. هيعجب الاولاد جدا وينفع في الحفلات واعياد الميلاد وراس السنة. ان شاء الله تجربوا الطريقة وتعجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، فعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ان شاء الله هقدمه. شكرا.